يعد يوسف وهبي أحد رواد النهضة المسرحية، أو كما قال عنه الصحفي الكبير مصطفى أمين: إن كل مسرحية من مسرحيات يوسف وهبي كانت بمثابة محاضرة في الجامعة. أما الأديب نجيب محفوظ فقال عنه: أحببت وعرفت ما يسمى بالمسرح واحترمته عن طريق يوسف وهبي. بل مت أبي وآبائي ائتمنني العزيز عليه وأوصاني به عند موته، فكيف لا أتداخل في شؤونه وأنا أراك تمشي به نحو الدمار؟ لقد مات العزيز فقمت برعايته وأحطتك وحافظت عليك امتثالا لأمر أبي وتنفيذا لوصيته، وامتنعت عن الزواج لأتفرغ لصيانة هذه الوديعة حتى لا يطمع فيها رجل من غير ولد أبي. فهل تراني بعد هذا تاركتك تقوج دعائم هذا الملك بهوسك وجنونك؟ حسبي الله منك يا منصور. أسف جدا إني أحرمكم من متعة الحياة لحظة. مين ده؟ أفهم إنه الرقص أصبح ضرورة من ضروريات العصر الحديث، وإنه عادات الغرب طغت على حياتنا الاجتماعية، لكن مهما كانت عاداتهم في أوروبا ما فيش راجل ولا ست يستعر من أمه. بيقول إيه ده؟ حضرتك مين؟ اسمحوا لي أقدم لكم نفسي. أنا محمد عبد المقصود، أخو الآنسة مديحة عبد المقصود الليسانسيه. أما الست دي اللي استعرت إنها تقدمها لكم تبقى أمنا. جيت أبرئ فتاة اتهمتوها ظلما وعدوانا، جيت أقول لكم الحقيقة، وجاي أقول لكم مش عايز أسمع السيرة دي. اسكت أنت. قلت لك مش عايز أسمع السيرة دي. اسكت أنت، ما تتكلمش. انتم ناس صيادين أشراف عايشين بين المية والسماء زي الملائكة، وحاشا لله أن يوجد بينكم إنسان ملوث. انتم اتهمتم تونة بكل نقيصة، واشهد الله إنها فتاة شريفة طاهرة. انتم ناس على قد حالكم بتشقم ورا رزقكم، وشاء القدر أن يصاب واحد منكم. أمين جات لي تونة تذرف الدموع وتتوسل إلي إني أساعد في علاجه. انت كذاب كذاب، انت اللي جنيت عليها وتلفت اخلاقها، شغلتها رقاصه، وبعد ما اكلتها لحمه عايز ترميها عظم الامين. أحب كل الشرف وأعرف مين سيادتك. سيادتي؟ مرات المعلم عاشور، الراجل الشهم الطيب الكريم اللي صرف على امين من ماله ووداها المستشفى لحد ما طاب. إيه؟ لا، دي رواية جديدة. مين هو ده اللي صرف على أمين؟ جوزي اللي دفع كل المصاريف وما رضيش يقول على اسمه. حضرتك متأكدة من كده؟ اسأل اهل البلد اهم موجودين، رد عليه. مين اللي صرف على امين؟ مين؟ ايوه المعلم عاشور، تعال تضحك علينا. اخويا عاوز تغفلنا. واكل واخد الشيطان. مين؟